وتخيلوا معايا الثمن ديال هاد سليبر باص بشحال. غادي نكتشفوا اليوم تجربه sleeper bus هنايا في فيتنام. رك هذا هو ال car من الخارج. فاش كتطلع ضروري تحيد الصنايديره ديالك وتحطها في الميكرو، صافي كيحطوها. وامين شد ال coin، coin مليح، الكوانات ملاح. ها هي البلاصة ديالي انا. الواعره هي كاين الويفي هنايا، ما يمكنش. وعندهم حتى فين تشارجي التليفون ديالك. هذه هي البلاصه، عندك التلفازه، قريعه الماء، يا سلام. كيعطيوك باش تغطى وكيعطيوك مخده. الراحة والسياحة والالعاب السحريه هما هادو. ايوا كتشعل الضواو، يا سلام، كابسول مليحه. طلع اللعيبات، تفرج في الحياه، ما يمكنش، ما يمكنش. شوفوا معنا هاد اللعيبه. ايوا كي جاك امين sleeper bus؟ عادي. الرك. انتم شوفوا من الداخل كي داير هنايا، شي واعر. انتم هذا هو ال car، وها هي طواليت كتحل كي دايرة، داكشي نقي. وتخيلوا معايا الثمن ديال هاد sleeper bus بشحال. trajet ديال 500 كيلومتر غير ب 144 درهم. وما تنساوش تخليو معكم abonné حيت غنوريكم الكوانات الملاح في فيتنام. وقول لي شنو بان لك في هاد sleeper bus الرك.